السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في قناتي. اليوم غندير معكم واحد المسمنه اللي كتجي زوينة. غندير جوج مسمنات، وحده بالخضره وحده بالشحمه، اللي كيجيو زوينين وبنان، ما تقنعوش من المذاق ديالهم. هاد المسمنه كتجي زوينة لا في الغداء، لا في كاسكروط، لا في العشاء مع اتاي، كتجي زوينة، يعني بنينه بنينه لذيذة بزاف. من نقول تنعيه واخا نبقى نقول لكم تنعيه، تجربوا وذوقوا المذاق ديالها، كتجي مرقه وزوينه. هنا غندوزو لطريقه التحضير. غنبداو بسم الله. هنا عندي الفورص وعندي القمح الفينو، هنا عندي شوية الملح، الملح كيمشي على حسب الذوق. هنا عندي معلقه العسل، اللي ما بغاش يدير العسل يدير معلقه السنيده، واللي ما بغاش ما يديرهمش بجوج كاع، كيبقى الاختيار ديالكم. هنا عندي واحد شوية ديال الخل، حسب معلقه بحال هكاك صافي. والماء بارد، الماء من الروبيني، ماشي ما مسخناه ما حتى شي حاجة صافي. غنبدا نخلط العجينة تتجمع ليا العجينة ديالي. بالنسبة للدقيق انا درت 6 الكيسان تاع الفورص، ودرت واحد الكاس ديال الفينو. انا غندير جوج مسمنات، داكشي علاش درت 6، واللي بغى يدير النص ديالهم يدير، اللي غيدير غير وحده يدير غير على حسب افراد العائلة وصافي. هنا العجينة ديالي تجمعات، غنديرها في بلاستيكه ونخليها ترتاح، باش قد ما ارتاحت كتجي مزيان. المهم العجينة كتبقى ما طلقتهاش بزاف، وما بين وبين، المهم بقات قاصحة شوية، ما هي قاصحة ما هي رطبه. هنا خليت العجينة ديالي ترتاح، غندوز نوجد الحشوه اللي غندير. المهم انا غندير الخضرة، غنديرها خضرة ما غنطيبهاش، غنطحن كلشي في الهاشوار وغنسقطرها غير من الماء باش ما يقطعش ليا العجينة وصافي. وغنبدا نعمر بها. هنا غنقطع البصله، غنقطع الفلفله، غنقطع الجزر والقرعه courgette، غندوز كلشي في ال hachoir وغنحطهم يتسقطروا باش داك الماء ديال الخضرة ما يقطعش ليا العجينة، حيت انا غنعمر بها خضرة ما غنطيبهاش. هنا خليت البصله على هذا الشكل، ما رقيقاش بزاف، يعني ما مطحوناش تديز فيها الماء وما غليظاش بحال هكا. خليت لها الخضرة ولا كلشي طحنته، وغنحطو يتسقطر دابا، نخلطو مزيان، غنحطو يتسقطر حتى يتسقطر منو داك الماء، عاد باش غندير فيه العطريه. كنخلط مزيان باش يتخلطوا ليا كاع دوك الخضر مع بعضياتهم صافي. غنخليهم يتسقطروا باش يهبط داك الماء. هاك الا درت العطريه وهي مازال غتسقطر كلشي غتمشي ليا كاع ديك الاقامة اللي غندير غتمشي ليا في الماء. هنا فاش سقطرات لي الخضرة صافي، دابا غنبدا ندير في التوابل. شو الملح اللي تسقطر منها، يعني هاد الماء كله لا بقى فيها كله غيخسر لينا العجينة. هنا عندي معلقه التحميره، معلقه الكمون، معلقه الخرقوم، معلقه البزار، معلقه ديال القزبر المدقوق، معلقه السودانية، نص معلقه السودانية. المهم السودانية كتبقى على حسب الذوق، الحار كيبقى على حسب الذوق، اختيار ديال اي واحد. هنا غندير الملحة، الثومه كنت ما طحنتهاش مع البصله ومع الفلفله، غنحكها هنا، نسيتها يلا تفكرتها. اللي عنده الثومه بودره يدير الثومه بودره. هنا عندي قزبر ومعدنوس. هنا عندي الزعتر، انا الزعتر كنكثر شوية، كيجي المذاق ديالو زوين في الحشوات كلهم في اي عمارة. هنا عندي شوية الزيت اللي باش نخلط هاد الخضار. غنخلط دوك التوابل مزيان باش كلهم يتلبسوا مع الخضرة، باش يدخلوا في الخضرة مزيان. انا غندير يديا هي اللي غنتحكم فيها ونخلط بها مزيان. هنا غنفرق الحشوه على جوج مرات، حك وحده غندير فيها الشحمه وحده غنديرها غير بالخضار. ولادي كاين شي كاين ياكل الشحمه، شي ما كياكلها. هنا غنصيب الشحمه اللي دوزتها هي في الهاشوار، غنخلطها مزيان باش تخلط ليا مع الخضرة. صافي دابا غندوز للعجينه باش نقطعها كويرات. العجينة دابا خدات راحتها وطلقات مزيان، غنبدا نقطعها كويرات على حسب بحال كندير، نبقى ندير وحده في وحده. المهم كويرات بين وبين، ما كبارش بزاف وما صغارش بزاف على حسب. هنا غنبقى نقطع فيهم، تنقطعهم كاملين. المهم انا غندير على حسب 10 الكويرات، كل وحده غندير فيها 5، ونخليهم يرتاحوا واحد شوية بين ما غير واحد شي 10 دقائق هكاك. وغنبدا هنا درت التحميره مع الزيت باش تعطيني داك اللوين المسمن، كيجي فيه داك اللون زوين. وغنبدا نورق. هنا غنورق وغندهن داك الزيت وهذا ونعمر. المهم غنبقى ندير وحده في وحده حتى الاخرى اللي غنديرها خاوية. هنا كنلوح واحد شوية تاع الدقيق، هي واخا تقطع لكم راه ماشي مشكل، حكا تجي وحده في وحده. صافي انا كنبقى ندير وحده في وحده حتى كنكمل دوك، كندير 4 عامرين وحده الاخرى كنخليها خاوية. غير ما تزيروش في السدان باش تكون مرخوفه. صافي هذه درتها الخامسة، درتها خاوية باش ما تخرجش ليا العمارة، وما كنسدهاش يعني ما كنزيرش العجينة باش تبقى، باش تجيني ملي نبدا نقرص فيها ما تقطعش ليا. نخليها ترتاح باش تاخذ راحتها ودغيا كتقرص. هنا انا قرصتها نديرها في اللاطه. الفران راه كيسخن، هي كتبغي الفران يكون سخون، قد ما كان الفران سخون كتجي زوينة باش تورق. في الاول شعلت الفران على 250 ديال الحرارة، فاش درت المسمنه خليته على 200. هنا هي فاش خرجت المسمنه، خرجت مقرمشه فيها القرمشه زوينة لذيذة. هي كيفاش جات مورقه، لا ديال الشحمه ولا ديال الخضرة، كلهم جاو زوينين. يعني الاختيار كيبقى اللي بغى يدير على الخضرة وحده كتجي زوينة، اللي بغى يدير الشحمه راه كيدير الشحمه على حسب. هنا سالا الفيديو ديالنا، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.